السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة لسوق الحد هو هذا الباب 14. هنا راه كاينه parking كما تتشوفوا، هذه راه parking، يعني اللي بغى يدخل السيارة ديالو هنايا راه كاين فين يحطها، يعني يستأذن من عند العساس راه تيكون تما ويدخل، يعني تيجي تما راه كاين الباب 14، هذا اللي حداه هنايا وقال الباب 13. المهم هذا هنايا الباب 15، باب 15 الاسم ديالو هو راه معلقينو هنايا كما تتشوفوا، باب مسمينو باب الداخله. المهم ها باب الداخله، المهم ها هو المحل، غادي نوريكم دابا ملي غتدخلوا ليه نيشان. المهم ها الباب. رجاء رفعي صوتك شوية باش يسمعوك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعتي لهم المحل بالنسبة بالنسبة لباب 6، اللي اختش كان نيشان من باب 6 نيشان هبطوا مع الدروج، داك الدروج طويل هبطوا معاه الزنقة الاخرى كاع على اليمين كاين المحل. ولا جيتو هنا من هنا باب 14 غتجي نيشان باب هنايا باب 14، هنايا باب 15، غتمشيو نيشان الزنقة الاولى على اليسار. على اليسار، يعني ندخلوا مع الباب 15 ندوروا على اليسار، ولا نزلنا مع الباب 6 نيشان على اليمين، على اليمين، الزنقة الاخرى على اليمين. صافي سيري كملي دابا وريهم المحل. المهم كما تشوفوا الباب 6 راه هو اللي en face معنا تما، ها هو تدور على اليسار. ها هو المحل هو اللي تتسيني فيه هادي كما تتشوفوا، هذا هو. المهم حنايا دابا في شارع محامي، ها هو القواس هو اللي بقى قدامنا دابا. سير سير دابا. المهم بالنسبة للقواس راه هما هادو، ما كاينش اللي ما تيعرفش القواس. المهم بالنسبة للمحل القواس غتدخل معاهم، راهي الزنقة الاولى على اليسار، تدخلوا مع القواس الزنقة الاولى على اليسار، وكاينه الدخلة الثانية انا غادي نوريها لكم، تكملوا نيشان توصلوا لشارع بوغاز. المهم راه الطاكسيات كما تتشوفوا راه كاينين هنايا، وال terminus ديالهم ها هي هنايا، ها هو كاين ال feu rouge هنايا. تنوصل ال feu rouge تندورو على اليمين كما تتشوفوا، غندورو على اليمين راه كاينه قهوة البوغاز هي اللي تما. ها هو هذا هو شارع البوغاز اللي دخلنا معاه، انتقل شوية سفيان. ها تا قهوة البوغاز هي هذه، ها هي الزنقة الاولى، كاين هذا القرب الفلاحي، الزنقة الاولى على اليمين تدخلوا معاها. ها هو المحل تيبان لكم. انا عارف كلشي دابا تيتسنى يشوف الموديلات ويشوف يعني الجديد اللي جبنا. انا غادي نوريكم اول موديل وبالثمن ديالو، وانا عارف اللي غادي يصدمكم واللي تيهمكم، انا عارف هذه اهم حاجة عندكم الدراوش، حيت اغلبية تنخدموا مع الناس الدراوش. يعني الاثمنه اللي غتلقاو عندنا هنايا تنتحدى اي واحد يلقى الثمن اللي عندنا يلقاه في شي بلاصة اخرى. انا غادي نوريكم اول موديل، وبغيت les commentaires اللي غادي تخليو هما اللي وبالخصوص الناس اللي غيتقداو عندنا، واش داكشي اللي تنقولوا في الفيديوهات هو اللي تلقاو، ولا حنا حتى حنا غتحسبونا مع الاخرين اللي تيبقاو يكذبوا عليكم في فيديوهات، ملي تجيو ما تلقاوش داكشي. انا اهم حاجة عندي خص الهضرة اللي تنقول، الانسان تيجي عندي خصو يشكرني في commentaire ولا غيدعي معانا بهذاك الشيء يلقى، يعني يلقى عباية كما وصفتها ليه يدعي معانا عن ظهر غيبي ان شاء الله. ونخليكم مع اول موديل ان شاء الله، وانا عارف غادي يعجبكم ان شاء الله باذن الله. يا لذيذ الكرى وانتبه ثم صل واستقم في الدجى وابتهل ثم السلام قل. عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. موديل جديد، عباءه مستورده، عباءه كتجي ما شاء الله كيف ما كتشوفوا. شوفوا لي الكميمات البنات، كاين اللي كيعجبو هاد الشكل هذا، فها هو اختي ومستورد ماشي محلي. شوفوا لي اختي الكميمات، حمامة السلام صافي ما شاء الله، فيها حتى الجويبات. شفتوها البنات، كتجي sport، كتجي انيقه doré. شوفوا ما شاء الله البنات، راه ما فيهاش taille وحده، فيها ما شاء الله فيها les tailles. شوفوا لي اختي، اللهم انصر اخواننا يا ربي، امين. بالنسبة لهذا الموديل هذا ما فيهش غير هاد اللون وما فيهش غير هاد ال taille، فيه الالوان وفيه les tailles. تبعوا معنا باش تشوفوه. دع لذيذ الكرى وانتبه ثم صل واستقم في الدجى وابتهل ثم قل يا مجيب الدعاء يا عظيم الجلال يا لطيف بنا دائم لم يزل. دع لذيذ الكرى وانتبه ثم صل واستقم في الدجى وابتهل ثم قل يا مجيب الدعاء يا عظيم الجلال يا لطيف بنا دائم لم يزل. واحد ماجد قابض بسيط حاكم عادل كل ما شفعل، ظاهر باطن حافظ رافع سامع عالم ما بحكمه ميل، أول آخر ليس له منتهى جل ما له شريك ولا له مثل. بعد لطفك بنا يلا افعل بنا كل ما أنت له يا إلهي يا هل. يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء أسألك بالذي يا إلهي نزل، بحال المصطفى مع شديد القوى واسألك بالذي دك صلب الجبل، الغنى والرضا والهدى. وختامه مسك. المهم البنات كيف ما شفتوا معايا هذا الموديل هذا فيه 4 ديال الالوان تبارك الله ما شاء الله. ختمنا لكم بسيد الالوان اللي هو اسود في اسود. العباءة سبحان الله مني معلقه ما كتبانش نهائيا، حتى تلبسات عادة باش بانت. فمرحبا بكم البنات والف الف مليون مرحبا. عباءه مستورده، عباءه كتجي sport كيف ما شفتوا، كتجي زويونه. المهم البنات بالنسبة للثمن ديالها راه عباءه مستورده، انا اعيد واكرر ماشي محليه. الثمن ديالها 350 درهم، 350 درهم البنات. بالنسبة لهذيك السنيسله راه من الفوق راه نازله غير ماشي حتى لتحت، غير حتى لحد تما فين وراتكم كنزه بالضبط، ماشي حتى لتحت. صافي البنات يلا سيروا تهلاو ليا في ريوسكم. وهذا الموديل راه كاين في كازا هنايا في الدار البيضاء، وكاين في مراكش، وكاين حتى في اكادير، وكاين حتى في تماره البنات. فمرحبا بالشلاشيات والف الف مليون مرحبا، وسيروا تهلاو ليا في ريوسكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.